السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بكامل الصحة بكامل العافية. كما عودناكم كل يوم نجيب لكم اسعار السيارات في الجزائر. قبل ما نبداو، على بركة الله، الله يحفظكم ما تنساونا j'aime و abonner، لحقونا ل 500 abonnés، واللي عنده اي حاجة والله يخليها لنا في les commentaires. ما نطولوش ونبداو على بركة الله. عندنا سيارة فولكسفاغن جولف 6 ماتش la série 2012، السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 TDI بقوة 105 حصان، ماشية 300 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك فيها masque avant، ال moteur معود à zéro، مريقل، قالك كلش يمشي، وقالك نقبل نبدل بوحدة أخرى. السعر 160 مليون قابل للتفاوض، من ولاية باتنة. رقم الهاتف 07 70 55 79 01. عندنا سيارة سيتروان C Elysée la série 2013، السيارة essence، فيها محرك 1.2 VTI بقوة 72 حصان، ماشية 190 ألف كيلومتر، اللون أبيض. السعر 145 مليون قابل للتفاوض، من ولاية الأغواط. رقم الهاتف 06 66 43 94 90. حاط رقم ثاني 06 71 91 42 10. عندنا سيارة سيتروان C3 la série 2009، السيارة essence، فيها محرك 1.4 بقوة 75 حصان، ماشية 280 ألف كيلومتر، اللون أسود. السيارة قالك نظيفة، فيها رتوشات برك، هذا وش فيها، لا صبيغة لا والو. السعر 122 مليون ثابت fixe، من ولاية بجاية أميزور. رقم الهاتف 05 55 54 89 96. عندنا سيارة رونو كليو 3 فراشة la série 2011، السيارة essence، فيها محرك 1.2 بقوة 75 حصان، ماشية 256 ألف كيلومتر، اللون أسود. السعر 157 مليون قابل للتفاوض، من ولاية عين تيموشنت. رقم الهاتف 05 54 78 75 74. عندنا سيارة شاري فيلوين la série 2016، السيارة essence، فيها محرك 1.5 قوة 109 حصان، ماشية 116 ألف كيلومتر، اللون أبيض. موتور قالك الله يبارك مريقل plombé عالشعرة، صبيغة قالك فيها masque avant، جودال orange نظيف، raccord في الباب ايسر قالك فيها 40 سنتي، هذا وش قالك، وفيها قالك شوية des froids. السعر 117 مليون قابل للتفاوض، من ولاية باتنة. رقم الهاتف 07، عفوا، 05 52 20 31 96. عندنا سيارة رونو سوبر 5 la série 1993، سيارة essence، فيها محرك 1.4 بقوة 75 حصان، ماشية 500 ألف كيلومتر، اللون رمادي. السعر 49 مليون قابل للتفاوض، من ولاية المدية قصر البخاري. رقم الهاتف 05 55 14 12 87. عندنا سيارة كيا بيكانتو بوب بليس la série 2014، السيارة essence، فيها محرك 1.2 CVVT بقوة 87 حصان، ماشية 156 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك فيها لا l'avant ولا l'arrière، mécanique قالك الله يبارك. السعر 176 مليون قابل للتفاوض، من ولاية الجزائر العاصمة الرويبة. رقم الهاتف 05 57 13 99 79. عندنا سيارة رونو سوبر 5 la série 1987، السيارة essence، فيها محرك 1.1 قوة 47 حصان، ماشية 450 ألف كيلومتر، اللون رمادي. السيارة قالك تمشي bien، قالك فيها شوية bricole، moteur معاود جديد. السعر 30 مليون قابل للتفاوض، من ولاية عين تيموشنت. رقم الهاتف 05 57 13 77 07. عندنا سيارة بيجو 405 la série 1990. السيارة غاز، فيها محرك 1.6 بقوة 92 حصان، ماشية 480 ألف كيلومتر، اللون أحمر. قالك ما فيهاش عواد. السعر 42 مليون قابل للتفاوض. من ولاية ميلا وادي العثمانية. رقم الهاتف 06 57 36 03 92. عندنا سيارة سيتروان بيرلينغو la série 2014. السيارة مازوت، فيها محرك 1.9، ماشية 198 ألف كيلومتر، اللون أبيض. السيارة قالك نظيفة، zéro صبيغة، ما تسخن ما تنقص، la suspension جديدة، رواد جدد. السعر 186 مليون قابل للتفاوض. من ولاية قسنطينة الخروب. رقم الهاتف 05 51 77 88 91. عندنا سيارة رونو ميغان 3 Sport Édition la série 2011. السيارة مازوت، فيها محرك 1.5 dCi بقوة 110 حصان، ماشية 180 ألف كيلومتر، اللون رمادي. السعر 170 مليون قابل للتفاوض. من ولاية الجزائر العاصمة برج الكيفان. رقم الهاتف 06 68 64 35 86. عندنا سيارة رونو نيو سافرون la série 2008 toutes options. سيارة غاز، فيها محرك 2.0، ماشية 230 ألف كيلومتر، اللون أسود، الباطا auto، moteur قالك محطوط جديد. السعر 115 مليون قابل للتفاوض. من ولاية بومرداس قورسو. رقم الهاتف 07 70 89 15 01. عندنا سيارة شيري كيوكيو la série 2012. سيارة essence، فيها محرك 1.1 بقوة 68 حصان، ماشية 300 ألف كيلومتر، اللون أبيض. سيارة قالك ما شاء الله zéro عوادة، ما فيها والو، la suspension جديدة، قالك خاصها crémaillère برك، العجلات جدد، الموتور مليح. السعر 74 مليون قابل للتفاوض. من ولاية قسنطينة. رقم الهاتف 07 79 24 89 09. عندنا سيارة فيات باندا la série 1998. السيارة essence، فيها محرك 0.9 قوتها 40 حصان، ماشية 440 ألف كيلومتر، اللون أخضر. سيارة قالك تمشي، الله يبارك، هذا وش فيها. السعر 27 مليون قابل للتفاوض. من ولاية البليدة بوقرة. رقم الهاتف 05 40 81 42 70.